الفيضان بالنسبة للسد اللي كيهددنا يعني كيهددنا يعني بالفيضان وكذا. المهم يعني وال transport، المهم حنا كنشوفوا مع الله. حنا باقي عاد جيت، يعني باقي عاد جيت، ما عرفتش واش فابور ولا ماشي فابور، الله اعلم. الاولاد ديالي صيفطتهم عند العائله، شي عائلة عندي في الرباط، هادشي ما كاين. ودابا انا كنشوف عاوتاني خصني عاوتاني نطلع عاوتاني شي عائلة ديالي عندي في طنجه. هادشي ما كاين اخي. طلبات يعني كنشوفوا يعني يشوفوا لنا من هذا الحال ديال هادشي، شوفوا على الله شنو غيكون هادشي. يعني الاماكن اللي مستهدفه راه يعني ماشي، يعني المهم كاين عاطين شي 13 ولا 15 يعني البلايص المستهدفه. هذه هو سميتو، هادشي ما كاين. وانا يعني من البلايص المستهدفة يعني هذا الفيضان يعني فايت لو كان في 63، يعني في 63 يعني راه كان واحد يعني بحال هذا المنظر، ولكن اكثر من هذا المنظر، يعني يعني عمات يعني القصر الكبير تقريبا، يعني راه كان وقع واحد سميتو. ولكن دابا عاوتاني نطلبوا الله سبحانه وتعالى الخير وماشي، والله لا الله واللي عطى الله هو هذا، الحمد لله. الله يرد بالاحوال ديال جميع، يعني الله يرد بهذه الامة الى طريق الصواب، وشكرا شكرا. والحمد لله على كل حال. المؤمن مصاب داكشي امس السراء والضراء، وهذا الشتاء الحمد لله. لا راه هانيه الامور. دابا السد، دابا المشكل السد عامر، السد عامر والويدان دابا فهمتي، الويدان دابا المدينة محاطة بالويدان والسد دابا عامر بغى يتنفس شي شويه، فهمتي. الساكنة يطمئنوا، راه ما كاين، الامور غادا على ما يرام. كتشوف هادشي كلشي عايش هاد القصر الكبير كامل، داك الرعب هذا ينوضوا فينا هاد الرعب وصافي، الشيء ديال الله ما وكان واحد الرعب اللي هو كبير. كبير بزاف. انت كتشوف مدينة القصر الكبير كاملة خارجه، كلشي سمح في الديور ديالو خارج. انت كتشوف من المكناس 100 درهم للواحد، ما كايناش مجان مار ال train زادوا فيه كلشي، ما كايناش مجان. هادشي كامل هكذا. اذا كان شي حاجة البارح الله اعلم، اما اليوم كلشي بفلوس. شو اللي ما عندوش شي كلشي الله وصار، ربي يعوض كلشي وصافي، موجه لهم كلشي يعاون القصر الكبير وصافي. واش حاليا صافي خويتو؟ كلشي خوا الديور ديالو، كلشي تسمى بحال اللي مدينة القصر الكبير بحال اللي ما عمرها ما كانت بزاف. لكن هادشي ديال الله، ربي كبير يقدر يشوف من حال هادشي. ما عمرنا شفنا عشنا بحال هكا، اول مرة كنعيشوا هاد تسمح في الدار ديالك وتخرج وتمشي بلاصة اخرى، فهمت؟ الحمد لله. فيضان عادي، انت عارف المدينة ديال القصر الكبير فين جات على الواد و تقريبا الخبر عادي زعما، فهمتي، مولفين بهاد الخبارات. واش عادي، حنا اصلا ما وصلتناش هنايا، كنشوفوا تقريبا بحالنا بحالكم غير في فيسبوك وصافي. حنا بالنسبة لي انا باقي ما وصلني والو، ولكن راه في القصر انت كتشوف داكشي في السوشيال ميديا، راه بنادم واصلوا الماء تقريبا وصلت ديال جوج ديال المترو هكا، فهمتي. بنادم تكرفص شوية وهادي، انت كتشوف هنايا على حسب ال transport بنادم مكرفص. في ال train ديال 9 بنادم كان طالع لطنجه، ال train ما كايناش وما ردوها حتى الوحده. والله يدير الشاول ديال الخير ان شاء الله، ما يكون على الخير بنادم. تقريبا دابا ما كاين لا فابور لا والو، ما شفنا حتى شي حاجه. بنادم هو كيدخل la gare هنايا كيقطع، ما كاين لا فابور لا والو. ديال 9 ما كايناش، بنادم اللي طالع لطنجه ما كايناش. transport هما هنا كيطلبوا 60 درهم لا كنتي باغي تطلع. والله يدير الشاول ديال الخير. انت كتشوف transport هنا كامل 60 درهم، لا والو ما كايناش. خلص لا كنتي باغي تخويو، فهمتي. وتا الاعلام زاد دار شوية ديال الرعب بنادم. انا الراي ديالي الشخصي ما تكونش هذيك الخطورة اللي كيتوقع بنادم، الله اعلم. بنادم يدير الاحتياط ديالو. انا بالنسبة ليا وبالنسبة للبلاصه فين كنسكن ما كنتوقعش هذاك الخطر غيكون بزاف، فهمتي. الله يدير الشاول ديال الخير وصافي. تكرفصت بزاف الصراحه، خصوصا الساكنة ديال طريق العرايش وبلايص اللي منخفضة قريبه شوية للواد، تكرفصوا بزاف الصراحة. انتم شفتي شي حاله live؟ لا، انا تقريبا ما شفتش شي حاله live، اكثرية بحالي بحالك في السوشيال ميديا وصافي. اخي انت كتشوف الفيضانات والازمة وبزاف د الحوايج، فهمتي. الناس هنا كتقول لك المركوب فابور، ويمكن لا فابور لا والو. الناس غرقت لهم فلوس في الفيضان، فهمتي. كاين اللي غرقت له فلوس، كاين اللي غرق له حوايج، كاين اللي مشاو له بزاف ديال الحوايج. جاو لهنايا بوبريين عا بالسيكان ديالهم وكذا، سمعوا المركوب فابور، جاو لهنا قالوا 50 درهم طنجه، 70 درهم. ال transport اللي كتوقع عليه كيقول لك خليني الفلوس. والله الا ال transport اللي كتوقع عليه كيقول 50 درهم، ticket 100 درهم. هادي اللهم خلينا هنايا واللي دار الله مرحبا به. البارح كنت غادي انا نجبال الحرشه، غادي نخدم في طريق العرايش، طاحت لي 1000 فرانك في الفيضان. والله الا ضربت عليها سانطو، كنت لابس واحد الشريط، عارف فيضان تما، مشيت لابس على الشرط، ضربت عليها سانطو كنقلب عليها 1000 فرانك. والله الا يوصلك ما عندك ما دير، اللي جاب عند الله مرحبا به. حدنا باقي ما وصلنا والو، حنا ما حدنا باقي ما وصلنا والو لهاد الحياة هاد المناكب. ما كنطلبوا والو، كنطلبوا الحوانت وشي حاجة هدايا، كلشي بلش، كلشي بقينا بالجوع، فهمتي. والناس اللي مشات للطوموبيلات والحديد، انا بيدي مشات لي بيكالا البارح باش قلت لك طاحت لي 1000 فرانك. طاحت لي 1000 فرانك تبعتها كنلقى حتى بيكالا مشات فيضان. والله هايلة والسلا كنطالبوها بالتعويض. الناس اللي مشات لها الحديد ديالها، مشاو لهم مواطر، مشاو لهم الطوموبيل، كيطالبوا التعويض وصافي. لكم السيمو الحفرة. والسيمو قال لك عبر الحفرة بمتر، انا نجي نعدلها. ودابا راه خصك تعبر الحفرة بالكيلومتر، ولا جا عدلها بالكيلومتر خصك تعبرها. وكاينه حفره، كاينه 60,000 حفره هنا في القصر.